ولا لا؟ وين راهي؟ ها جاب العروسة، ها نشوف العروسة جابها هنا، العروسة مركبها، جاب عروسه كارثة. دار هذا بال cortège دار كارثة. يا مسكينه دار كارثة، cortège دخلها من هذا. هذه المراة العروسة والعريس هذه يعقلوا عليها عافي، هذه يعقلوا عليها عافي. زعما انا كيف شفتي بال cortège وحط هكا décapotable. هاي العروسة يا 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 هاي زغرتي لها، زغرتي لها جميع. زغرتها. زغرتي. اخويا وانت دخلتها في ال circulation. علاش اخويا علاش؟ عايش طيب. زعما décapotable. الشعر راح، كلشي راح. البنات خبرتكم ربينا قطة، قطة جبناها غير من برا. شوفوا حنايا في الماريكان ما عندهمش هذيك تاع la race ما race و l'essentiel حيوان وصايب. ها هي ويا راهي هايجه، ويا راهي هايجه، راهي هايجه البنات. عاد كوش شرينا لها، شرينا لها يونس. Look at this، look at how she، ويا عندك راها دير عندك باغا تكلب. شرينا لها هذا البنات، ما على باليش l'essentiel كاع شا غادي نوريكم طاح 2 مليون. شرينا لها هذا باش نخرجوها فيها، راكم تشوفوا هاي ضيف جديد راه عندي في الدار. ياسين قال لي ماما في حياتك كاملة وانت تتمني في بنت، ها رانا جبنا لك بنت. ها اني جاية. ها شراو لها الشامبوان، الشامبوان قال لك يدير 200 mille مال فرسان. وشراو لها البروصه، شراو لها هذه باش تاكل وتشرب، شراو لها الماكلة، هات شراو لها الماكلة 200 mille. OK قلت لكم هادو كاع كلشي جاو 2 مليون. حكيم قال لي الناس تشري في صوالح القطوطه، وهذا حاشك باش دير les selles تاعها. OK وهذا هنايا باش هذا تفرشوه لها، كي تفرشوه لها البنات ما يطلقش الريحة، وزيد غير يتنقى غير بالخف وصايب. هادي هكا ماشي شريتو لها واسمه كي الباله، هي دشت الباله، لا باله شتها باله تاع حديد لا يا ماما راها تلعب ياسين. ماما اي ماما look here the poop is here and then the sand fall down. هادو هما البنات، هذه هي اللي شريناها من القطة والله غير c'est propre. ودروك رانا نحوسو نديرو لها ال vaccin وكاع باش ندوها معانا ان شاء الله بربي، ان شاء الله ربي يسهل لنا ونشوفو، parce que ما نطيقش نخليها مع وحديها هنايا، راهي عايشه في النعيم مع التالي نروح نمدها وكاع مانيش عارف. ياسين ولدي غادي يزعف. شوفوا البنات، ها ولا شرينا لها هذا التراب. ياسين غدوه ندوها البروبول هكا في ديك الساكوشه تاعها، غادي يعلم بالو les immigrés تاع. شوفوا شوفوا كاكا تاعها، ايه كاكا تسيحوها وترديها هكا باش ما تعيفش، وكاكا تاعها كيما هاك ويدير كيما هاك وترابي. يا هاو راه بيبيعوا. شوفي شوفي كاين واحد غير 7 8 في الدار، كاين واحد في بالي راه يبيعهم. روحي انا تاعي شيت واحد راه مليح جا ما دار له والو، شيت غير السمنة بصح ما يرتبطش. Oui يرده لك بديك l'appareil ولا يجيبوه لك هنا، يجوا عندهم واحد الماشينه يديروا في ديك يجروا ديك تاع ضربه الرجل، يرفدوا يجوا ثلاثة يجروا. راني صورت كتاب في الدار، حطوه لك تخلي في coffre ما تخربيش فيا نحطك في ياسين. شوف الحمام يا ما شاء الله. وين هذه؟ الملعب الجواري المجاهد متوفي عين محمد. قالت شوف مدعو سي ميمون، هذه تاع تينيس، هو يقول له تينيس. ما شاء الله البنات راني ملي نجي الجزائر وانا نتوحم. حاكم راح يشري لي في الزلابيه هنا، يعني في الدخلة تاع السيك، سيك بلادي وهبوب الساق. انا تيرتي بصح نبغي السيك parce que ما شفت من ناسها غير الخير، نموت على ناس السيك، ils sont trop gentils. يا ما غادي انا درت climatiseur. عندك الحمام ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه دخلت تاع سيك تقول له قيساش دير حشي لي في الزلابيه والسيكار. نروح للدار نطيب قهوة parce que الدار راهي خاوية، نطيب قهوة ونشرب قهوتي وحدي. La plupart du temps كي نجي الجزائر نقعد غير وحدي، زعما من دار وحدي وكذا. اي معليش، المهم الجزائر، ما نكذبش عليكم، نموت على الجزائر. Guys، سلام. وليداتي، شكم ديروا؟ وروني القطه، قطقوطه، ورينها لي من التاقه تاعها، من التاقه. هاي لولو، لولو بنتي، show it to me لولو كيتي. انا شحال نبغي هاد القطه، راني خايفة ما نطيقش نديها معايا. لولو، pour la première fois نشوف كارو في تعليمه mignon. اني هو d'accord parce que البنات عندي رايحة dentiste، راني رايحة لل dentiste parce que معرفين كما تعرفوا ال dentiste بزاف غالي في الماريكان وغالي كاع في l'Europe، حتى الجزائر راه غالي. بصح هادي دير elle fait de très bon prix. غادي نروح ونشارك معاكم، OK؟ قلت هذه والله ما نعطيها هاد l'occasion باش نشارك معاكم هذا ال dentiste، OK؟ ها هو لا dentiste prothésiste كاع كلشي، تخدم بالزيركون. وانا عندي عقده في حياتي وهي سنيه، سنية tellement نشرب القهوة صفارولي بزاف. تما غادي نهود البروكول نبات باش غدوه ان شاء الله نروح عندها وندير لكم l'adresse، ندير لكم كلشي. يخليك ان شاء الله، merci pour tout، ربي يطول لك في عمرك. صحيتي. البنات، كملت mon rêve. شوفوا شوفوا البنات، انا باش نقول لكم هذا c'est ال clinique تاع نسرة، بعديها نشوف نوريكم الاخر. وها هي العيادة تاعها dentiste، ها هو numéro téléphone دكتور نصري. الا بغيتو البنات حاجه، هاي ولا كاع شا غادي دير. دارت لي ال whitening، دارت لي السن، دارت لي كلشي. من بعديها كي نروح نماكي وكاع ونوريكم كاع كيفاش دارت لي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حيه من حياتي البنات، راني فرحانه. C'est un rêve رجع لي حقيقه. دارت لي ال whitening، ال blanchiment، دارت لي كلشي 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 كلشي. بصح ما حيه ما شاء الله، التنقية عندها كلشي ما شاء الله، و le prix très raisonnable. نعيا نقول لكم الفرحة اللي فيا ما نامنوش عقلكم يا. وهادو هما السنينات، tellement que كنت tellement فرحانة البنات، ما دوكش حتى نوصل للدار ونوريهم لكم. شنقول لكم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، قسما بالله يا البنات، من اللي خرجت وانا نضحك وانا نضحك وحله فمي، زعما حكيم قال لي صايك شفنا السنين وشفنا كل شيء. كانت فيا عقده كاع كيما شوفوا كاع ملي كنت صغيره انا عايشه عند ال dentiste، بصح ما لقيتش واحدة ولا واحد يدير لي هذاك la perfection اللي دارتها لي هاد la dentiste. elle est juste magnifique. نقول لكم حاجه، كل خدمة تخدمها، كل nerf تخدمه دير لك une radio وتشوف وين راهي خادمه وين ما راهيش خادمه. شوفوا كل شيء. والحاجة اللي عجبتني فيها، طريق مستغالين، الحاجة اللي عجبتني فيها بزاف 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 نقيه. ما صورت لكمش الداخل tellement j'étais كنت فرحانه، tellement j'étais excitée. وتاني شوية انا نحشم على بالك، وهما عندهم كاين deux dentistes تما وكاع. l'essentiel عندها انقى les fauteuils، ما تامنوش عقلكم، وتخدم بالزيركون. وتشوفوا كاع الصوالح اللي مكتوبين عند الباب هي تديرهم. l'essentiel نتوما غير تعيطوا لها في التليفون، ال phone number تاعها راه مكتوب لكم تما، وثاني حنديرها لكم في صندوق الوصف. وراكم عارفين بلي انايا ما نديرش ال publicité هادي parce que عجبتني بزاف. خدموا عندها كامل الفاميله تاعي، وزيد خدمة عندها فغول خويا طمي سليمه، خدموا عندها كاع la famille تاعي. ça fait 2 ans وراهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله البنات، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. روحوا عندها، راهي رايحة عندها حماتي، زوج حمياتي، وراهي رايحة عندها. شوفوا l'essentiel كاع اللي راهي يشوف فمي راهي سقسي عليه، وبدون بدون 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 شغل، مانيش نكتر فيها. بصح والله يا البنات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، منا راني نقولها نعطيك الصحة حبيبه، ربي يطول في عمرك ان شاء الله وربي يخليك لينا ان شاء الله. المهم. المهم البنات، هنايا رجعت للدار وراني عندكم coucher de soleil كي راه الشباب ما شاء الله، ما تامنوش عقلكم شحال راه ال weather شباب في الجزائر. bon، هادو les vidéos، هاد الفيديو صورتها شوية tard، وهذا وراني نحط لكم فيها. OK، حسنوا عوني، الله غالب البنات، والله الله غالب. قال لي حكيم هاد السنينات اللي راكم هكا هنا، على بالكم كاين البحر مورا ال Four Points، راني نوري لكم فيه، وقلتوا لي ما تزوميش، راني نزومي غير في الخلا. alors البنات شوفوا، حكيم قال لي السنينات راهم شابين، الله الله، ارواحي نروحو نتعشوا برا. ورانا رايحين نتعشوا، والله ما على باليش وين رحنا، عند هذيك مرهاجه، رحنا عند partout، رحنا بزاف بلايص، مازال ما نحط لكم les vidéos تاعهم. بصح حكيم proposa عليه صاحبه واحد البيتزاريا تاني جاية في العقيد، elle est juste magnifique، عندها American style، je pense new-yorkais ولا عفسه، ويدير واحد les pizzas يا البنات ما تامنوش عقلكم. la fois passée رحت عند الشيف، la fois passée حطيت لكم الشيف عقبه، OK، هذاك اللي جاي مورا الدار تاعنا. ومن بعد البنات عاودت رحت عنده، بصح ما عاودش عجبتني الماكله، je sais pas pourquoi، بالك بدلو الشيف، والله ما على بالي. المهم قعدوا معايا. Where's my pepperoni? يونس يونس. I know. يونس جميل، يونس يونس يونس. صحيت هذا الشيء. يونس منا منا منا. This is Mexican، I think. يونس. يونس. البنات هذا حوت، OK، هذا pepper hot dog، هذا viande hachée، هذا دجاج، so yummy. هذه Mexican buffalo sauce. I got burgers on my mind. Can I get البنات، pour être honnête، What's bacteria? البيتزا était trop trop bonne، كانت بزاف بزاف بنينه، et اللي كانت بنينه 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 بزاف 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 mexicaine. انا بزاف ما نبغيش hot dog بزاف، mexicaine était trop bonne، اللي vraiment كملناها طرنا عليها هي تاع الحوت، فيها الكروفيت، فيها ال poulpe، فيها الكلامار، فيها بزاف صوالح بزاف شابين، بنينه بنينه. وهادو نديهم à emporter، نموت على à emporter، غدوه ما نديرش فطور. Elle était trop bonne. كان Mister Pizza، il est juste magnifique. Mister Pizza. ومن بعدها غادي كي خلص حكيم نقول لكم شحال جا تاع الاخر، je pense 1800 تاع come here، hey hey، فوت هنا فوت هنا يونس، وح يخرج برا امك سوسة. قلت لكم من الاخر دارت 1800 هذيك تاع الاخر، بصح معمره معمره les fruits de mer، قال كلشي frais، حتى الماكلة حتى اللحم يطحنوه عندهم. اللي فات منا يبغي مرحبا به. ويا ماما. OK، نموت عليكم البنات، 12 تاع الليل راهم جايين وحدي نشربوا عندي اتاي. حطيت هذا le service، هذا ماما شريته لي، OK، ماما شريت لي هذا le service، هذه هي سكريه، OK. حطيت هادو تاع الاخرين، هادو جايبتهم لي خالتي كريمه. avec le temps نوريكم الاخر، OK. بغيت نحط اتاي، jus، limonade، بعديها نوريكم العطر تاعها، ما طقتش نسي نوريكم هذا les fruits حطيتهم هكا service. هذا هو البراد، OK. شوفوا البراد كيفاش راه مخدوم هكا، على باليش. هذا هو البراد، regardez، غادي ندير هذا البراد، les fruits و ça y est البنات. ما عنديش تاع الكاطو، نحط كاطو تاني، كاطو تانية سلفتي، ربي يطول لي في عمرها ويخليها لي ان شاء الله. المهم غادي تشوفي la décoration ان شاء الله. سايرة يسلمي صباح الخير عليكم يا البنات يا وجه الربح. المهم البنات، هنايا البارح طحت KO technique، parce que علاش؟ طحت واحدة الطيحه تاع الكلاب، قالت لك واحدة الكلاب. والله الا طحت واحد الطيحه تاع الكلاب، شتا نقول لكم، طحت غير شفتوا البارح كي كنت نهضر معاكم هكاك كنت طايحه. رحت عند دار عجوزي، عجوزي كانت مريضه مسكينه، ورحت نطل عليها تعرفوا، وكانوا يسيقوا عندي الباب حاشاكم حاشا قدركم، ودرت واحد التشنقليبه وخدكم جاية طبوزه وجاية زمينه، كراع راحت طريق الشمال وكراع راحت جنوب، كراع دخلت كراع تحت كراع تحتي، وتعرفوا جريتها في الدرج. المهم شنقول لكم، ربي استرني، كون زعما كون هذاك الثقل تاعي والسمونيه تاعي كون رحت درت fracture تاع le col de مانيش عارفه de fémur ولا ما على باليش كيسموه، l'essentiel ونجرحت كاع من كراعي، ما تامنوش عقلكم. l'essentiel الحمد لله يا ربي جا شوية العظم صحيح، ما صرالي والو. ما جيت نغسل دوك الماعين وما جيت نوض وكاع، بصح انا عندي واحد العفسة البنات، نكره المرض ونكره نرقد للمرض، malgré que مريضه غادي نموت، وغادي نموت زعما تعبير مجازي، بصح كاع هكاك نوقف على روحي ونوض، ما نجمش نرقد. راني نطيب في قهيوه والحالة راه شباب، ما تامنوش عقلكم. كنت رايحة الاخر البارح، قلت كنت رايحة نقول له ديني للسبيطار et tout، parce que حاشاكم كراعي انتفخت وزراقت، هذيك اللي دخلت تحتي، دخلت هكا تحت ركبتي هكا وجريتها. المهم كلشي خرج سلامات. هاي وين راني درت لها un bandage alcoolisé وراني كسلتها حاشاكم، راني نوري لكم في كراعي غير باش نشوفكم. oui l'essentiel انضريت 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 حتى خلاص. هذا هو المهم. السنينات ما طحتش عليهم، وحوجي انا كنت طحت على السنينات وكون راحوا لي. l'essentiel المهم البنات، توحشتكم بزاف بزاف، نبغيكم بزاف بزاف قد الدنيا. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على تشجيعاتكم، malgré que مانيش نبان، راهم يدخلوا عند حكيم فيسبوك، حكيم وراي جميله، حكيم وراي جميله، جميلة راهي toujours هنايا. c'est juste البنات، بغيت نعطي الوقت الروحي مع ma famille، مع بلادي، مع كل شيء. نبغيكم قد الدنيا. نشوفكم في فيديو اخرى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bye bye.